فليتفضل مشكورا. الشيخ عبد الرحمن الخولي حفظه الله تعالى. محمد عبد الرحمن الخولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي حرج إلا فرض الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. صوت عالي حلو. سنة الله في الذين خلوا من قبل. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا يا سلام يا سلام حبيبي شيخ محمد. شيخ محمد سمعنا بعد مدة هكذا الصوت. أحسنت أحسنت. حلو ما شاء الله حبيبي. الذين يبلغون رسالات ذهبية حجرة ذهبية ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا محمد. سبحان الله. جزاكم الله خيرا. كده كده حبيبي. الله الله. وكفى بالله حسيبا. جميل هذا الجمال ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم.
ايوه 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 ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج ما فرض الله سبحان الله 100% حبيبي. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. صوت من الجنة. الله الله الله. ممتاز ما شاء الله. أكملت. إنك कैमरे को थोड़ा सा कैमरे को इधर से हटाओ. إنك وكان أمر الله ما كان على النبي حرج فيما فرض الله له وسنة الذين خلوا من قبل وكان سبحان الله ما شاء الله ما شاء سبحان الله. الله العظيم. سبحان الله العظيم. مظبوط ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات ايوه ايوه ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. هذا جمال. سبحان الله. سبحان الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى
أكملت 100% حبيبي. سبحان الله، ما لهذا الجمال. ما كان محمد أبا ولكن رسول وكفى ما شاء الله شيخ محمد. ما لهذا الجمال، ما لهذا الجمال، ما لهذا الجمال. أحسنت. وذاكر رسول الله خاتم النبيين وكان الله بشيء اذكر الله ذكرا كثيرا وسبحوه وأصيلا. هو الذي تحيتهم يوم يلقونه سلام. لا شك فيه حكم. وأعد لهم كريما.
كده حبيبي الشيخ محمد، ما شاء الله، ما لهذا الجمال. تقرأ متقنا ما شاء الله، ما لهذا الأداء. وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وأجملت ما شاء الله 100% كذا ما شاء الله حبيبي. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ولا ايوه يا مصر ما شاء الله ما شاء الله. صوت من الجنة ما شاء الله. بل أعده عينه. الله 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 ما شاء الله. ودع أذان على الله وكفى بالله وكيلا.
الله أكبر. شيخ محمد هكذا حبيبي هكذا ما شاء الله. مرة ثانية حبيبي. عبد الرحمن مرة ثانية. والله جميل جدا. الله يحفظك ويجعلك سعيدا. الله يبارك في عمرك. سبحان الله سبحان الله. وتوكل على الله ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا يا شباب وكفى بالله وكيلا وبشر المؤمنين ايوه جميل جدا. شيخ محمد ما شاء الله. تقرأ طول الليل ونحن نستمع إن شاء الله. وتوكل على الله وكفى هذا الجمال. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن نغمات احسن. الله ما شاء الله. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر الذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي
إلا ما لست عليك حبيبي حبيبي. والله هكذا علم قراء مصر، علم قراء مصر، ما شاء الله. ما شاء الله. ايوه ثانية مرة. الله الله. بسم الله سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي قدر والذي أخرج المرعى. ايوه ايوه يا ان شاء الله عبد الرحمن. والذي أخرج المرعى جميل جميل جميل. شيخ محمد ما لهذا الجمال. قسم بالله ما شاء الله ما شاء الله. الله الله. إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسرك لليسرى وذكر إن نفعت الذكرى. صدق الله العظيم.